يا هلا ومرحبا، معكم الدكتورة حسنة دماس. راح نستكمل الحديث اليوم عن القولون العصبي. راح نتكلم عن كيف يتم تشخيص القولون العصبي. في البداية لازم نعرف إنه ما في تحليل معين يشخص إصابتك بالقولون العصبي، لكن الدكتور راح ياخذ منك التاريخ المرضي بالتفصيل ويعمل لك فحص سريري وبعض الفحوصات والتحاليل علشان نتأكد من عدم وجود أسباب أخرى اللي بتؤدي إلى نفس الأعراض ومشابهة لأعراض القولون العصبي. يعني يتم تشخيص القولون العصبي باستبعاد الأسباب الأخرى. في عندنا عدة خصائص موجودة لتشخيص القولون العصبي زي خصائص روم. باختصار، لو كان عندك الألم أو المغص مستمر معك لمدة يوم على الأقل في الأسبوع في آخر 3 أشهر مع وجود 2 من التالي: ألم أو مغص مرتبط مع البراز، تغيير في دخولك للحمام، أو تغيرات في خصائص البراز نفسه. راح يشخص الدكتور نوع القولون العصبي على حسب الأعراض، هل هو الإمساك الغالب أو الإسهال الغالب أو النوع المختلط، لما يكون عندك الأعراض تشمل الإسهال والإمساك. الطبيب راح يعمل لك فحوصات وتحاليل علشان نستبعد وجود أمراض أخرى أكثر خطورة على صحتك. تعتمد على عدة نقاط كالتالي: حدوث الأعراض عندك بدايتها بعد سن 50، حصول نقص في الوزن، النزيف مع البراز، فقر الدم الناتج من نقص الحديد، سخونة، غثيان أو استفراغ متكرر، آلام البطن بالذات إذا كانت غير متعلقة بدخول الحمام أو لما تحصل أكثر شيء في الليل، الإسهال المستمر حتى وإنت نايم يصحيك في نص الليل. وجود هذه العلامات راح تحتاج لإجراء فحوصات وتحاليل علشان نطمن على صحتك. الفحوصات والتحاليل: من ضمن الفحوصات والتحاليل فحص البراز عشان نتأكد من عدم وجود التهاب بكتيري، أشعة سينية أو مقطعية للبطن والحوض، منظار للقولون، منظار للجهاز الهضمي العلوي لفحص الجزء العلوي من الأمعاء، وأخذ عينة عشان نفحصها تحت الميكروسكوب لتشخيص حالة نسميها تكاثر البكتيريا الغير طبيعي اللي بتحصل في بعض المرضى المصابين بالسكري أو بعد إجراء عملية في الأمعاء. في تحاليل خاصة زي مثلا عدم تقبل اللاكتوز. اللاكتوز عبارة عن إنزيم نحتاجه علشان نهضم السكر الموجود في الحليب ومنتجات الألبان. عدم وجود اللاكتوز تحصل معك نفس أعراض القولون العصبي من الانتفاخات والغازات وآلام البطن والإسهال. الفحص يتم عن طريق فحص النفس، أو ممكن يطلب منك الدكتور تبتعد عن منتجات الألبان لعدة أسابيع ونشوف هل هذه الأعراض اللي عندك رح تختفي أو لا. كانت هذه معلومات سريعة عن القولون العصبي، عن كيفية التشخيص والفحوصات والتحاليل اللي راح تحتاجها. أنا راح أستكمل الحديث في الفيديوهات القادمة. لا تنسوا تعطوا هذا الفيديو إعجاب وتفعلوا جرس التنبيهات. أنا أشوفكم في الفيديوهات القادمة، ودمتم بصحة وسلامة.